غتلقاو فيديو جديد هذا النهار. المهم نشتيو لو تيتر تاع كيفاش تخاسي حجبانك، واخا بالنسبه للناس ان فيت اللي ما كينتفهموش. انا بيرسونيلمون كنتف حجباني بون غتبدا الهضره تاع حرام ماشي حرام. كانوا كيقولوا حرام، وليت تسمع ديك النوبه وحده في اقرا قالت لك ما حرامش. المهم ديك نتاع دين اونتر بارونتيز سي دي شوا بيرسونيل، كل حر في راسو وكل كيتحاسب في قبره بوحدو. مي فوالا دونك قلت بما انني هادي صافي 3 شهور ما تفتح حجباني، حيت ديجا انا حجباني ما عنديش. هانتوما ديجا ملي غادي تشوفوهم دابا سي با واش غادي يبانوا لكم مزيان ولا لا، مي ابخي غندير لكم الزوم. 3 شهور دابا هادي ما تصوبوا مي ما غاديش يبانوا لكم انهم كابرين، فهمتي؟ غادي يبانوا اللي غادي يشوفوا ما يقولوا لي غير حجبانك عوجين مي ماشي حجباني كابرين تاع 3 شهور ما تنتفوا. راه فريمون راه مي سبتمبر ودابا حنا في التالي ديال ديسمبر، دونك فريمون بزاف. هاد النهار قلت اوكي بالنسبه للناس اللي ما كينتفوش حجبانهم وملي تيكونوا كيديروا ان مكياج، سورتو ملي كدير مكياج للعينين خاصك ملي تيكونوا زوينين، ملي تيكونوا حجبانك مطراسين ومقادين وفوالا. المهم باش نوريكم كيفاش تغطيو حجبانكم واخا تكونوا ما ناتفينهمش. انا غادي نقرب نوريكم حجباني دو تو بري كوم سا غادي يبانوا لكم. الوغ فنقول لكم ديجا انا كتكبر لي هاد لابارتي هادي هنايا في الوسط، عندي هاد الزغيبات هادو دونك تيقول لك الناس اللي كيكونوا كيقوسوا على عباد الله ملي كتكون عندهم هادي ملاقيه بالشعر. بون انا عندي هنايا وخلاص هما هادو بحال اللي كتشوفوا هما هادو كابرين فريمون الزغيبات ديالي. سي با واش باينين حيت انا دابا مع الضو في عيني، مي فوالا هاد لابارتي كلها كابره بو فو دير. 3 شهور هادي ما تنتفوا. دونك اول حاجه اللي غادي ندير سكو واخا ما تكونوش كتنتفوا حجبانكم سي تقطعوهم، لان تيكونوا لي سورسي ولا الحجبان تيكونوا بيان فورني وشفيها فاش كيبداو كيتخلقوا. دونك اول حاجه الواحد خاصو يقطع حجبانه واخا ما تكونش كتنتفوا. بالنسبه للتقطاع انا غادي نجي وغادي ندير مرايه قبالتي هنايا. نو قبل ما نبدا تقطع ندير حاجه واحده اخرى. انا كيدرونجيني هاد لابارتي هادي الوسطانيه اللي عندي هنايا. شنو كندير لها؟ نورمالمون كندير لا سير، مي ملي بديت كندير ليبيلاسيون لازير دو في كيخصني شي نوبات انني اوليو كو غنغازي، مي كنوتيليزي هاد لاباري هادي ديال فيت. الوغ لاباري ديال تاع فيت عندها جوج ريوس، عندها الراس اللي هو هنايا صغيور وعندها هاد الراس هذا طويل. مي هذا الصغيور كنجي وكنصوب به هنايا ما بين حجباني اي سي تري براتيك باش كيزولوا لي الزغيبات. مي اون جينيرال سي لا سير. وعلاش باقي ما صوتش؟ باسكو هنا صاحبتي بينيفيت ودات وباقي ما رجعت للخدمه، دونك هي في كونجي دو ماتيرنيتي ديالها وانا بحجباني. بون هنا غتقتلني جو سي مي انا سي جوست لو كوتي براتيك دو لا شوز وصافي. نتوما هاد لابارتي هادي انا زولتها ملي غادي تشوفوا بحال اللي قلت لكم حجباني. ديجا انا عندي بلاصه عندي فيها هنايا لارك وعندي هاد لابارتي هادي ما فيهاش لارك وحجباني مادو شي كيكبروا لي من هنايا فريمون قراب، دونك ما كيجيوش باينين بزاف. مي بون الزيغه وصافي هي اللي خلاتني نتفهم من الاول. دونك اللي غادي نجي ندير سي كو غادي نمشطهم هكا للفوق باش غادي نقطع. ما نحاولش نقطع بزاف لانه سا مي ديجا اريفي انني جيت نقطع صدقت فريمون داخله في حجباني ديك دايره فضيحه في حجباني. غادي نجي غنقطع غير هاد لابارتي هادي باش تجي مقاده وغنقص منهم غير شويه ماشي بزاف. المهم البنات ما خاصكمش تقطعوا بزاف راه فريمون قيسون ضربه. بور سولا لي برودوي اللي كنخدم انا بون انا عندي بزاف نتاع لي برودوي او فيل دي زاني ولاو عندي بزاف، ما كانوش عندي بزاف النطقه الاولى. مي دونك ما عنديش واحد هنايا بغيت نوريكم تاع مايبلين مالوغوزمون. مي غنوريكم غير انواع تاع لي برودوي اللي كاينين وكل واحد وكياخذ الحاجه اللي كتوالمو على حسب البودجي ديالو بيان سور. الوغ كاينين يا اما كتلقاو باش نبدا. الوغ
كاين الحاجه الاولى كاين اللي يلا كيجي كيبغي فريمون حجبانو يدير له غير ان برودوي بحال هكا ترونسبارون ملي كتماكيي باش ما كيبقاوش الزغيبات كيطلعوا كيمشيو يجيو. دونك عندي انا هذا ان جيل تري ترونسبارون تاع جيفانشي. شتي هو هذا تاع جيفانشي الي ترونسبارون، وهذا غير باش كتخلي حجبانك قابطين في بلاصتهم. سينو كاين تو بو باش تابليكي باش تراسي حجبانك، يا اما كتختار هكا تيكونوا بودر تيكونوا ديو تيكون فيهم جوج لوانات، اللون المفتوح اون جينيرال كديروه هنايا في القدام واللون المغلوق باش كتراسي مزيان. دونك انا عندي هذا نتاع اناستازيا بيفرلي هيلز. كاين شكل واحد اخر اللي هو تيكون عباره عن بودر وجل. دونك عاوتاني هذا ديال بينيفيت. دونك هنايا كاينه فيه هذه لا بودر وكاين لو جيل. انا كنت ان فيت ملي كنت كنخدم لو جيل به كنت كنتراسي حجباني حيت سا بيرميتي انه حجباني يبقاو قابطين مزيان به. وسيتي اللون اللي كان موالمني هو دا عندي فيه نتا من قبل وانا كنقلب على نتا في واحد الزغيبه فريمون خارجه على الجماعه. سينو كاين هذا لو تو داني اللي انا كنخدم هو هذا لو كابرو ديال بينيفيت. الوغ هذا الي سو فورم دو هانتوما شفتيو جل شفتي اللون ديالو و فوالا سي لو كابرو. سينو من غير هادشي هذا كامل كتكون عندك نتينا اون باليت نتاع لي فار بوبيير وكاين شي لون مارون اللي غادي يجيك انك تخاصي به حجبانك. انا ما عنديش هنايا مي فوالا يمكن لك تلقاي اللون اللي غادي يوالمك با فورسيمون في هادو تاع الحجبان مي باليت فار بوبيير. سينو من غير هادو هكا كاينين دي كريون فار بوبيير باش دي كريون تاع الحجبان باش تراسي بهم حجبانكم. الوغ كاين هذا نيكس عندهم دي كريون تا هما هاهما ديال نيكس. هذا اللي زوين فيه سي با غادي يبان لكم فوالا راه باين سي كو لا فورم ان فيت لا فورم ديالو سي با اون فورم ماشي بحال كريون جاي هكا واسع من هنا بيرمي انك تراسي مزيان زعما تقادي لا فورم مزيان. كاين اناستازيا بيفرلي عاوتاني هما عندهم هذا نتاع الحجبان. فريمون كنحاول نوريكم بزاف نتاع لي برودوي حيت بزاف كل وحده ولا غام دو بري ديالها. دونك نيكس رخيصه وبينيفيت في الوسط واناستازيا بيفرلي جو بونس اناستازيا بيفرلي وبينيفيت سي بريسك لو ميم بري. سينو كاين هذا عاوتاني كريون هذا راه شحال ما خدمته. هذا هو اللون ديالو زعما الحجبان. انا هذا اون ملي كنت واحد الوقيته كنت فريمون كنت زعرت شعري بزاف شحال هادي وهو اللي كنت كندير حجباني كنت كنفتح فيت شويه حجباني. بينيفيت اوسي تا هما عندهم قلم. دونك انا هو اللي غادي نخدم هاد النهار لي برودوي اللي غنخدم. دونك ها هو دا القيوق ولا كولور ديالو elle est différente, c'est un top en fait, c'est une couleur qui est assez spéciale. Donc هو اللي غادي نخدم دابا. سينون شنو كاين اخر عرفتي اسكو جو بو مونطري هادشي نتاع الحجبان تالمون تقدم. ولا كاين ان برايمر اللي كديروا لحجبانك. هذا النيت نتاع بينيفيت سي با فيت اللي خدمت ولا لا مي هذا سي ان برايمر تاع بينيفيت كديروا قبل على حجبانك كوم سا فهمتي سا بيرمي دو لي نوتريفيي دو لي نوغير ان فيت pour des sourcils plus fournis. وخلاص كاين هذا جو سي با مازال كيتباع عندهم ولا لا. هذا سي لو سميتو سي لو هاي برو. الوغ هذا ان فيت كتجي كديروا هنايا في لاكات سورسيليا ديالك من هنا باش كتعطي ليكلا ملي كتصوبي حجبانك ديك لا بارتي ديك البيو ديالي كتجي من تحت كيعطي ليكلا. مي هذا il n'est pas nécessaire du moment où les fards à paupières ou les palettes كلهم فيهم اون كولور اللي بحال هاد لا كولور هادي. دونك فريمون ماشي محتاجه نتاع ماشي بزاف. المهم انا غادي نبدا دابا غادي نقاد حجباني وغادي نزومي. دونك انا شنو كندير الحاجه الاولى اللي كنبدا بها سي كو كنجي غنمشط حجباني كنحاول نقادهم مزيان غير بلا بروس باش يبان لي كيفاش ندير لهم. غنجي انا بحال اللي قلت لكم غادي نخدم هذا لو كابرو كتاخذ شويه نتاع لا ماتيا ما خاص. دونك اول حاجه غادي نجي وغادي نتراسي هانتوما باش كنقاد هاد لابارتي دي تجيني كامله مقاده وهانتوما بحال اللي كتشوفوا راه عندي الفراغ هنايا. الوغ انا ملي تراسيت هاد لابارتي دي الثانيه غادي نجي وغادي نمشط وغنحاول نقاد لاركات سورسيليا ديالي من هنايا باش غادي نهبط بحال دايما. انا
تكونوا كتراسيو حجبانكم ما خاصكمش ديباسيو زعما تعداو فريمون تجيو اللي غادي ديروا الشرطه هنايا الفوق بعيد على الشعر. تبقاو دائما في لا ديرنيير ليني دو بوال كوم سا تيكون ديك ليفي ناتوريل. كل ما بعدتيو على لو بوال ديالكم كل ما القضيه ماشي هي هذيك. الوغ من بعد هانتوما انا قديت هنايا هاد لابارتي هادي، قديت هنا غادي نجي غنطراسي هاد البلاصه هادي وعاد غادي نجي كنحكم الخاري عاد غادي نجي نقاد هاد لابارتي هادي. هانتوما بحال اللي شفتيو كنتراسي مي او ميم طون كنحاول ندير شويه ديال لا ماتيير لداخل. اي سورتو سكي فو فير سي كو نتينا كتصوبي حجبانك ونتينا كتمشطيهم باش ليكسيدون ديال لا ماتيير كيزول وما كيبقاش. مي جو بونس غيكون ديجا بان لكم دابا شويه الفرق في الحجبان بجوج. دابا غادي نجي جو فوا انه عندي عندي واحد القنيت اللي مازال خاصو يتعمر، مي انا ما غاديش نعمرو بهذا حيت ما كنعرفش ان فيت نقاد لا كولور مزيان. اللي غادي نجي ندير قبل ما غادي نكمل الحاجبي بالتصواب سي كو هانتوما شفتيوه ديجا كيفاش داير. سي غادي نجي غندير ان بوتي نيتواياج اللي غادي نقادو ناخذ انتي سيرن، اي انتي سيرن يكون عندكم، وغادي نجي غادي نيطوي هاد لابارتي دي تحتانيه باش نخليها فريمون كلين باش نعرف انا نقاد هاد القنت هذا القدامي. ملي تابليكيو لونتي سيرن سا فا بيرميتر اولا انه يكون عندكم ان طرافاي اللي هو نقي، سا فو دير ماي ديك لابارتي اللي تراسيتي غادي تبقى باينه مقاده، وثاني حاجه غادي تغطي لكم الزغيبات رقيقين. المهم مازال ما استامبيت مي غير قاديت هاد القضيه اللي درت انا من تحت يمكن لكم ديروها حتى من الفوق وكتقادو باش كيجي لو روغار مقاد. ديجا راه فرق شاسع ما بين الحجبان بجوج ملي غادي نجي نشوفو دابا. انا غير في الغوتور ايكران كيبان لي داكشي بزاف. دونك ملي كتشوفوا انا جيت ابليكيت لونتي سيرن تراسيت من هنا ومن هنا بحال قلت لكم انا دائما عندي لا فورم ما عنديش حاجب بحال حاجب بها كنتفهم اون جينيرال، مي غادي نجي وغادي نحاول نمشط ونحاول ان فيت نقاد. جو في ديسيني هنايا اون بيتيت اركاد اللي غادي تعطي ديك ليفي باش يجيو بلوز او موان بحال انا. هذه هنايا القداميه فين هي هذه القداميه هانتوما شفتوا مازال عندي خاويه لانني بيرسونيلمون ما كنعرفش ندوزيها بلا بودر بالبلو جيل. دونك كنجي كناخذ هنايا لو كريون وبي كنحاول ندير املاء الفراغ. اي لا كولور ديجا elle est un peu plus en fait هذا c'était un pack donc normalement c'est presque la même couleur mais كتعطي هاد لا بارتي كتجي un petit peu claire par rapport à l'autre. je sais pas واش غادي تبان لكم ولا لا. travail propre. ومن غير داك شويه تاع لونتي سير اللي بقالي غادي نجي وغادي ندوزو من هنايا من الفوق وخلاص. ملي كدير لو فون دو تان ديك الساعات فريمون لو تان كيتقاد ويج اونيفيان. اي اخر حاجه اللي غادي ندير سي بوغ يبقى كلشي شاد وما كاين حتى زغيبه كطيح، لانه ملي تكون عندك الشعيرات شويه طوال كيبداو كيطيحوا الزغيبات. دونك كنخدم هذا اللي كنت وريتكم في الاول كي لو ترونسبارون نسيت سميتو مي بون اي واحد ترونسبارون. شوف مثلا واخا كنوريكم شي حاجه صافي با دي انكم نتوما خاصكم تبقاو بلوكين في لا مارك، راه يسوفي جوست انه تلقاي اللون اللي غادي يوالمك ولا اي برودوي دي تروك. كاينين ان فيت كاينين شي حوايج اللي وي خاصك لا مارك، مي كاين شي حوايج اللي نو t'as pas vraiment besoin. كانتوما بحال اللي شفتيو حجباني تطراساو تغطات هاد لابارتي هادي كامله. بون جيسبر انني نكون نفدت شي وحدين سورتو الناس اللي معانا قلت لكم سي البنات اللي ما كينتفوش حجبانهم وكيماكيو تو. جيسبر ان هاد لا فيديو دي تكون مفيده وحتى اللي كيعرفوا ينتفوا اللي كينتفوا حجبانهم غير لا فاصون كيفاش تقادو داكشي. انا جيسي دوبتي بور لا سامبليسيتي، راكم عارفين ما كنحاولش داكشي بزاف، كنحاول ندير غير فريمون حاجه اللي غتبان زوينه وخفيفه وما تاخذش الوقت بزاف وماشي لي برودوي بزاف وداكشي. واخا جو بونس راني خدمت بزاف هذا النهار مي بون راه كاين اللي كيخدم اكثر مني وصافي. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وانا غنكمل المكياج لو تاع وداكشي باش تشوفوا في لا فيديو دي من بعد.